Bonjour, bienvenue. واخيرا كملنا الفيديوهات نتاعنا. تو مش نبدو مش الفيديوهات، كملنا ال open meeting نتاعنا، مازالت لينا حويجه بركة بسيطة ان باش نربطوها بال pont. Donc باش نجي نسكر الماكينة هذه، باش نعمل init zéro والا éteindre، باش نمشي باش نربطها على ال pont. اش معناها ال pont؟ لازمها تكونكتي على الويفي اللي مكونكتي عليه ال PC. شفتوا ال réseau هذا؟ لازم تكونكتي عليه. الماكينة هذه تولي تاخذ l'adresse نتاع الموديم باش نجمو نكونكتو على اي ويفي موجود. Par exemple تليفوني مكونكتي على نفس الويفي، نحل بيه l'open meeting. باهي، خلت تسكر الماكينة، نبدلو ال réseau نتاعها pont خاطري مربوطة على ال NAT. شبيه يبدا كيما هكا. باهي، بعد ما تسكرت الماكينة نجي نكليك عليها bouton droit configuration، والا نكليك عليها ونجي configuration لهنا. نهبط لل réseau، في بلاصة ال NAT نحط accès par pont، ما ننساش لهنا نحطو autoriser. OK ça y est، تو نحلها ونشوفو l'adresse باش يعطيها لنا. نستناها شوي. نجي نحل الماكينة. بعد ما تحلت الماكينة نمشي نلوج على ال terminal، نشوف l'adresse اللي عطاها لي. الموديم نتاعي Topnet، ال passerelle نتاعو 192.168.1.1. باش نشوفو تو كالعادة ندخلو ce dessus باش نكتب ifconfig. Normalement ماهيش باش تخدم، ناقصة package نتاع installation، نانستالو ومن بعد ترجع تخدم. نكتب كيما قال لي هو apt install net tools. بعد ما كمل l'installation باش نعمل ifconfig. في ال ifconfig نتاعنا l'adresse هاك 192.168.1.13. شوف تو باش نخرج من ال machine نتاعي ونمشي ل Google Chrome اصلا البر، ولا في تليفوني، ولا في اللي نحب انا. نجي لهنا باش نكتب https://192.168.1.13:5443/open meetings. شبه ما خدمتش، نستنى شوي. 1.13 زعما كتبتو 1.13. شنو المشكل؟ HTTPS نكتبو. سامحوني نسيت ما ديماريتش les services نتاعنا. ال service نتاعنا اش قلنا؟ ال Kurento، MySQL، Tomcat. في كل حالة لينا ونستنوا شوي، معناها نحلوه بكري شوي، نقعدو نستنى يبدا شوية، مستنيه دقيقتين هكاكا. C'est bon، انا استنيناه يعطينا الفازة هذه، يقول لنا راه ما نعرفوش ال réseau هذا. باش ناخد capture écran. باهي باش تسجلها بركة، désolé. باهي من بعد باش نقرص على paramètres avancés، نهبط continuer vers le site n'est pas dangereux. هو راه dangereux نشوف فيه، راح نعرفوه خادمينو نحنا. Redirection l'OpenMeeting. حل l'OpenMeeting نكونيكتو. تنجم تكونيكتي بالايميل كيما تنجم تكونيكتي بال mot de passe. نجم نعمل inscription كيما نجم نعمل mot de passe oublié، se connecter. هذه الحالة الأولى متاعو. تنجم تبدل اسمك لهنا، éditer le profil par exemple، edit your profile، تبدل langue وتبدل كل شيء. مثلا first name سلمى تويتي، password تقعد نفسها، ال langage بدلو français. Française. تصويرة تنجم تبدل من هنا. Date de naissance اللي تحب انت. باهي، كيفاش نسجل؟ نرجستريها. هيا، قال لي عاد password. عنده الحق. باهي، تنجم تبعث des invitations، نكتشفوها بشوي بشوي. عندنا les rooms، public rooms. ال rooms هما البلايص مش نتقابلو فيهم احنا مع شكون باش نحكو. باش ندخل room هذي par exemple، ونجوتي لها صحاب فيها تشات، مش تحل cam، مش تحل كذا، مش تحل تابلو. هذا هو تحلت ال plateforme تاعنا. نجم نحل ال cam تاعي هكا، تعمل autoriser، حل ميكرو كيف كيف. تنسوش الرزانة هذه خاطر أول مرة يتحل وال ordinateur زين شوي. Désolé. عندنا تشات كيف كيف، تنجم تشاتي مع الجماعة الموجودين في ال rooms. Message كيفاش تبعث بجنب هي l'entrée. تكتب في التابلو، هذا ال tableau blanc باش تكتب فيها texte يكون partageable. نجربو ان شاء الله كي نقابلو شكون ما عنديش شكون يسجل معايا، معناها يحل معايا من بلاصة أخرى برك. Merci pour votre attention، وان شاء الله غدوة نسجل.